الوقت ويتضح حجم الكارثة التي ألمت بليبيا من جراء العاصفة دانيال. سيول جارفة سحبت الأخضر واليابس، ليبيا تستغيث وكارثة ضربت البلاد، فلا صوت يعلو فوق صوت الصراخ، فالقتلى بالآلاف والمفقودون يفوقون التوقعات، ودرنا التي كانت تعش بالسكان وتنبض بالحياة باتت خاوية على عروشها. 25% من أبنية المدينة اختفت تماما. الأمطار غزيرة والتضاريس الجبلية ساعدت في زيادة حجم الكارثة. إعصار دانيال يدمر شرق ليبيا وتنتقل آثاره إلى مصر، ولكن خفت حدته قرب الحدود المصرية. فماذا يجري؟ الإعصار دانيال يخفي مدينة درنا الليبية في مياهه. بعدما كانت درنا الليبية تعج بالسكان وتنبض بالحياة، بعدما كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها من كل مكان، إلى أن جاءها إعصار دانيال المدمر، إعصار حذرت منه وكالات الأرصاد الجوية حول العالم. منخفض جوي صاحبته أمطار رعدية، ليست أمطارا يا صديقي، بل الطبيعة الجبلية والسهول والتضاريس في الأراضي الليبية حولت تلك الأمطار إلى سيول جرفت كلما اعترض طريقها، جرفت المنازل والمدارس والسيارات وأعمدة الإنارة والمزروعات. ونشرت وسائل إعلام محلية ليبية صورا تبرز حجم الدمار والخراب داخل مدينة درنا شرقي البلاد بسبب إعصار دانيال، حيث سجلت السلطات الليبية وفاة حوالي 4500 شخص وما يقرب من 10,000 مفقود في مدينة درنا فقط. وتبرز الصور حجم الدمار الذي أصاب المباني الحكومية والمنازل والمساجد وكذلك المدارس، بالإضافة إلى المنازل التي تقع على ساحل بحر درنا وقد دمرت بالكامل وباتت كالأطلال. وأعلن أحمد أمدورد نائب عميد بلدية درنا الليبية عضو المجلس البلدية ارتفاع عدد ضحايا إعصار دانيال في مدينة درنا ل4500 شخص وتسجيل 10,000 مفقود حتى الآن، مؤكدا أن الوضع كارثي في المدينة ويحتاج لتدخل دولي عاجل. وأوضح نائب عميد بلدية درنا تسجيل غرق عشرات المواطنين في مياه البحر نتيجة إعصار دانيال، مؤكدا أن الحكومة الليبية مكلفة من البرلمان تسعى لدخول المدينة للوقوف على عمل غد الإنقاذ، إلا أن انهيار الجسور والطرق يصعب هذه المهمة، مؤكدا أن الجهود المحلية في ظل الإمكانيات المحدودة لن تنجح في التعامل مع الكارثة التي تعيشها مدينة درنا. ووفقا للصحفي الليبي عبد القادر أسعد، فإن الصراعات السياسية التي تشهدها ليبيا منذ مقتل معمر القذافي في عام 2011 تعيق جهود الإنقاذ، لأن السلطات المختلفة غير قادرة على الاستجابة بسرعة لكارثة طبيعية. لا توجد فرق إنقاذ ولا يوجد رجال إنقاذ مدربين في ليبيا. كل شيء على مدى السنوات 12 الماضية كان يتعلق بالحرب. هناك حكومتان في ليبيا، وهذا في الواقع يؤدي إلى إبطاء وصول المساعدات التي تأتي إليها، لأن الوضع مربك بعض الشيء. هناك أشخاص يتعهدون بتقديم المساعدات ولكن المساعدات لا تصل. هذا وكانت مصر وألمانيا وإيران وإيطاليا وقطر وتركيا من بين الدول التي قالت إنها أرسلت مساعدات إلى ليبيا أو مستعدة لإرسالها. هذا ونشرت صحيفة الجارديان البريطانية أن الفيضانات الناجمة عن العواصف العنيفة أدت إلى انهيار 2 من السدود في مدينة درنا التي تقع شرق البلاد، مشيرا إلى أن سلطات المدينة أكدوا أن الموقف في المدينة أصبح خارج السيطرة. وقال متحدث باسم هيئة الطوارئ الليبية أسامة علي لشبكة CNN إن المنازل والطرق دمرت بعد انهيار سد في درنا بعد الضغط الناجم عن هطول الأمطار الغزيرة. وأضاف: كل المياه اتجهت إلى منطقة قريبة من درنا وهي منطقة ساحلية جبلية. وتابع أن المنازل في الوديان التي كانت على خط الفيضان جرفتها تيارات المياه الموحلة القوية التي حملت المركبات والحطام. وأضاف أنهم أي فرق الإنقاذ غير قادرين على الوصول
الوصول إلى فرقهم داخل درنا بعد تدمير خطوط الاتصالات. وتابع أن فرق الطوارئ الأخرى غير قادرة على دخول درنا بسبب الدمار الشديد. وأشار علي إلى وجود إهمال من قبل السلطات في الاستعداد للأضرار المحتملة الناجمة عن العاصفة دانيال.